جنة هو واجهة من واجهات غسيل الأموال في البلد. وينك واحد يبيع كبس بربع يوزع سيارات على الناس، موبايلات وبلاي ستيشنات ومساعدات يمكن حتى رئيس الحكومة ما يسويها. واحد يريد يطش، واحد يتسلق على قوت الفقراء والمحتاجين، من سماج ما حد يعرفه إلى شخص حاوطه سيارات الأمن ورجال الأمن في كل مكان، من يدخل محافظة كأنما داخل رئيس وزراء وربما أكثر. هذه اتهامات وانتقادات توجه لهذه الشخصية اللي حاليا متصدرة مواقع التواصل الاجتماعي والرأي العام. أبو جنة اخوان نموذج إيجابي، تقول واجهة لغسيل الأموال، أكو دولة تحاسبه، أكو قانون يحاسبه، واعتقد القانون والأجهزة الأمنية جاي يشوف أبو جنة. تقول جاي يطيش طش وصير مثله وساعد هاي الناس المحتاجة والفقيرة. تقول شخصية تافهة صير تافه مثله وقدم مساعدات للناس. تنتقدون من يعمل، من يقدم، من ينجز لهذه العوائل الفقيرة والمتعففة. شو لك علاقة يبيع كبس بربع، يبيع كبس ببلاد، جاي يساعد عالم.